سلام سلام خواتاتي الزوينات، صحباتي الفنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانين مهنين، ما ناقصكم خير. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، اموركم كلها تمام. فيديو جديد ونهار جديد، وما نبداو نهارنا غير بالصلاة على نبينا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هنا اختي غادي نشارك معكم غير الغدا. درت اختي شوية الملحة ودرت اختي شوية الحامض. نقولي شنو غديري اصلا؟ المهم غادي نشارك معكم واحد الحوته في الفران مع شوية الخضرة. اليوم اختي كان عندي التخمال، المهم بديت روتين ديال السلسلة ديال التخمال، بديت بالكوزينه هي الاولى اليوم. ايوا صافي قلت غادي ندير هاد اللاطه نخشيها في الفران صافي نساها ون attaquer اختي الكوزينة وبيت النعاس والصالون. غدا ان شاء الله بيت النعاس والصالون نخليه هو الاخر باش يبقى ليا نقي. المهم هنايا اختي خديت البانيو، درت فيه شوية ديال الحامض، مليحة، البزار، الخرقوم وشوية ديال التحميره والربيع. وكيف ما شفتوا انا سالت لي العطريه، قلت خلي حتى ما بغيتش ناخذها دابا، زعما حتى ناخذها مع التقديه ديال العيد ان شاء الله، غدا ولا بعد غدا ان شاء الله نخرج نطحنها على يدي. سالا لي الكمون والقزوره حبوب، المهم الا عندكم ديروه. درت اختي الربيع، درت الثومه صافي اختي، وغادي نزيد عليهم شوية ديال الماء ونشرمل اختي الحوته في هادشي. قلت لكم درت عصره ديال الحامض، شوية الملحة، شوية البزار، شوية الخرقوم عرق، تحميره الا كان الكمون غنديرو غير واحد شوية، وصافي اختي الربيع، وصافي اختي والثومه، ونحرك اختي هادشي، نزيد عليه شوية الماء ونشرمل الحوته. راه كيبان لكم حتى التحميره راه مبقاتش عندي بزاف، يعني درت هذاك الشيء اللي بقى الاخر اللي بقى في القرعة. صافي اختي هنا الحوته غسلتها وعييت اختي ما نحك فيها ونفرك فيها في هذاك الجنب ديالها، حيدت هذاك الدم اللي كيكون تما ودوك الجليدات، عييت ما نحاول نحيد فيهم لاصقين. المهم صافي غنشرملها هكذا وناخذ بطاطا وخيز وندير ليهم واحد نص سلقه، غير واحد شوية يطلع فيهم الغليه هما هادو. ودرتهم اختي في هذيك التشرموله اللي بقات في البانيو. صافي وغادي نستف انا داكشي خفه نزربن دغيا باش زعما صافي نزد عليها في الفران اختي ونعطيك روين راس وتيقول لكم اش كاين. ايوا ما نقولكش اش حيدت من هذيك الكوزينة واش حيدت منها واش حيدت منها، كل من هي مقلة ما عندي ما ندير بيها، كل من هي اختي علاش فينا القراعي ديال تنخبيو القاعدة ديال تنخبيو القراعي، هادي شحال من قراعه ديال الزاج لقيت عندي. ايوا صافي لحت كلشي اختي. صافي درت هنايا الفلافل الحمراء والخضراء، واحد الدويره ديال المطيشه، كاين اللي كيدير la sauce tomate مع الخضرة، انا اختي ما تعجبنيش. صافي اختي اكتفيت باغي بحال هكذا بديك اللقامه اللي درت، وصافي اختي وغادي ندير واحد شوية الماء من التحت وخويه ديال زويته بلديه وفلفله حارة، ندير لها اختي papier cuisson وندفعها للفران. صافي اختي هادشي اللي درت. صافي اختي هنا غادي ندير لها زويته بلديه من الفوق. صافي ونغطيها اختي papier cuisson، غادي نفزك حيت ما عنديش papier aluminium. صافي غادي نفزك papier cuisson باش ما يتحرقش ليا، ونغطيها ونخشيها في الفران. صافي اختي ونخليكم مع الشكل النهائي. يلا قبلوا عليا هذا النهار ما شاركت معكم والو اختي، راه بديت تنعكز ملي تنلوح الفيديو فيه 13 ولا 14 ولا 15 واحد اللي شايف، وصافي وليت تنعكز. نقول يا اختي انت يلاه بديتي باغا طيري. ايوا اختي تنضحك معاكم ان شاء الله بشوية بشوية، الا فيها الخير الله يسهل فيها، ما فيهاش الخير اختي. المهم هذا هو الشكل النهائي ديال الحوته، وبالصحه والراحة غدايا، وبصحتكم وراحتكم غداكم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديدة. بسلامه عليكم.